رمضان سعيد. اليوم ان شاء الله جبت لكم واحد الوصفه لذيذه سهله وصحيه بزاف، خصوصا دابا في هذا الشهر رمضان ان شاء الله المبارك. تقدروا تستعملوها في العشاء ولا في السحور، كتجي بنينه بنينه وصحيه بزاف. Bueno amigo, bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a preparar unas albóndigas un poco diferente, ¿vale? Encebolladas, muy fácil de preparar y el resultado, vamos, increíble. Así que vamos con los ingredientes. إذا الإخوان بالنسبة للمقادير غادي نحتاجو واحد 400 غرام ولا 450 غرام ديال الكفتة، غادي نحتاجو بيضة كاملة، غادي نحتاجو المعدنوس، شوية المعدنوس مقطع، غادي نحتاجو من 3 ولا 4 ديال الوريقات ديال النعناع، غادي نحتاجو شوية ديال الإبزار، شوية ديال الملحة، غادي نحتاجو شوية جوج ديال البصلات، ديك البصلة البيضاء بحال هادي لأن المذاق ديالها كيجي بنين بزاف وهي حلوة. غادي نحتاجو واحد شوية د الحليب، وغادي نحتاجو الخبز ديال الساندويتش. الخبز ديال الساندويتش كنحيدو له ديك الكورتيسا ديالو ولا هذا ديالو هانتوما كتشوفوا وصافي. هذه بالنسبه للكفته. ونسيت عندنا هنايا الثومه. هنا الثومه انا كناخذ ديك اللي كتجي يابسه ومحكوكه بودره، كتسبع في هذه القريعه هذه، حنا عندنا كتسبع هيدا. وبالنسبه للاخوان اللي ما متوفرينش على هذا الثوم هذا يقدروا يستعملوا الثوم العادي حكوه، جوج ولا 3 ديال الثومات. Bueno amigos, para nuestra receta lo que vamos a necesitar 450 gramos de carne molida, una carne magra, limpia sin grasa, un huevo entero, perejil, 3 hojitas de hierba huerto, sal, pimienta, ajo en polvo, 2 cebolletas, un poco de leche y una rabanada de pan de sándwich sin corteza. Así que vamos a empezar la elaboración. إذا الإخوان أول حاجة غادي نوضعوا شوية ديال الزيت، شوية زيت زيتون في المقلة، وغادي نشحروا البصلة واحد شوية. Bueno amigos, vamos a... Lo primero echamos un poquito de aceite de oliva en la sartén. Vamos a pochar un poquito la cebolleta. Un poquito nada más, ¿vale? Y lo vamos a reservar. O mejor dicho, vamos a dejar que se enfríe un poquito para añadirla a la mezcla. إذا الإخوان ملي تشحروا البصلة واحد شوية حيدوها فوق البوطة وحطوها في شي طبسيل، خليوها تبرد واحد شوية على بال ما نخلطوا الكفتة ديالنا باقي المكونات. إذا الإخوان البصلة هي كنشحروها غير شوية، ما خصهاش تتحمر، غير واحد شوية، وكنحيدوها من فوق العافية بحال اللي قلت لكم. دابا غادي نحطوا الكفتة بشي بلا هيدا يكون غارق، وغادي نضيفوا له بيضة كاملة، غادي نضيفوا المعدنوس، غادي نضيفوا الثوم بودرة بحال اللي قلنا، غادي نضيفوا شوية ديال الإبزار، غنضيفوا الملحة. ودابا ديك الخبز اللي قلت لكم ديال الساندويتش غادي نفزكوها شوية في الحليب، نفزكوها مزيان، حتى هي غنضيفوها على الخليط. اخر حاجه هي البصله. Bueno amigos, como habéis visto, vamos a mezclar todos los ingredientes y ahora lo que vamos a hacer es vamos a amasar nuestra mezcla. اذا الاخوان دابا غادي ندمجوا كلشي مع بعضياتو، العناصر كامله مع بعضياتها. إذا الإخوان بحال اللي كتلاحظوا خلطنا الكفتة ديالنا مزيان باش ديك اللقامة كاملة تدخل بعضياتها. ملاحظات النعناع راه ضيفتو، راه اسمحوا لي ما قلت لكمش ملي كنت كنحط المكونات. كنخلطوها مزيان على هذا الشكل هذا، نخليوها دابا ترتاح شويه باش تشرب مزيان ديك اللقامة مع بعضياتها، وندوزو دابا المرحلة الثانية اللي غنوجدو فيها دابا البصلة مشحرة. Bueno amigos, una vez ya mezclada nuestra carne, lo vamos a dejar aquí reposar unos cuantos minutillos mientras vamos preparando lo otro, la cebolla. إذا الإخوان كما كتلاحظوا الكفتة ملي ارتاحت واحد شوية شكلناها إلى على كويرات. إذا بالنسبة للوجه ديال البصل غادي نحتاجو 2 ولا 3 ديال البصلات كنقطعوهم على هذا الشكل هذا يكون مدور. غادي نحتاجو واحد شوية ديال الإبزار، واحد شوية ديال الملحة، واحد شوية ديال الصلصة حارة،
شوية ديال الزعتر، شوية ديال الزبدة، شوية ديال المعدنوس، وطبيعة الحال زيت البلدية هي تحتاج شوية. Bueno amigos, para el sofrito o para la cebolla lo que vamos a necesitar son dos o tres cebollas medianitas cortadas así, de este grosor más o menos. Tenemos un poquito de sal, un poquito de pimienta, un poco de picante, puede ser tabasco u otro, un poquito de orégano, perejil, mantequilla y aceite de oliva. Así que vamos a empezar a elaborar esa receta. يلا الإخوان غادي نبداو إن شاء الله. إذا الإخوان أول حاجة غادي نعملو غادي نحطو طنجرة تكون بحال هكدا تكون واسعة على العافية بلا زيت بلا حتى شي حاجة أول مرة وتكون العافية متوسطة. غادي نشويو البصلة ديالنا بحال اللي قلت لكم في الأول ما نحتاجوش لا الزيت لا زبدة لا والو. Bueno amigos, lo primero que vamos a hacer es poner la cebolla a asar un poquito, sin aceite, sin nada, a fuego medio bajo, durante unos minutillos, porque de esa manera la cebolla va cogiendo un sabor a asado que después nos va a dar un rico sabor a la hora de comerla. إذا الإخوان خلي قلت لكم هاد الخطوة هذه ضروري تعملوها أول حاجة هيدا بلا زيت بلا شي حاجة باش البصلة كتشحرها شوية وكتطلق ديك النسمة ديالها، ضروري تسحرك وبحال اللي قلت لكم عافيتكم متوسطة. إذا الإخوان ملي تلاحظوا وتشوفوا بلي راه البصلة بدات كتشد واحد اللون هيدا ذهبي، هنا غادي نضيف واحد شوية ديال الزيت، غير شوية، غير واحد شوية، غادي نحركوها مزيان. Bueno amigos, aquí vamos a añadir un poquito de aceite nada más, un poquito, y vamos a seguir moviendo nuestra cebolla ya. إذا الإخوان هنا غادي نضيفو دابا شوية ديال الملحة، غير واحد شوية، غير نص ربيع ديال معلقة صغيرة. غادي نضيفو واحد شوية ديال الزعتر، لأن هذا يعطينا واحد المذاق هائل. ديك القطرات ديال الحار بحال اللي قلت لكم، غير شوية، شوية ديال اليزار، متكثروش اليزار، غير شوية، والمعدنوس، واحد شوية د المعدنوس. كنخلطو هادشي هذا مزيان وكنخليوها تشحر على فترة. ملي تشوفوا اللون ديالها تبدل مرة ديك الساعة غادي نحيدوها، نخليوها نحتفظوا بها جانبا باش ندوزو نوجدو الكفتة ديالنا. Bueno amigos, después de añadir todo esto, vamos a seguir pochando la cebolla hasta que tenga un color dorado. Lo vamos a retirar del fuego y lo conservamos mientras vamos preparando las albóndigas. إذا الإخوان ملي البصلة ديالنا بحال اللي قلت لكم كتاخد هاد اللون هذا الذهبي، غادي نحيدوها من فوق غادي نحيدوها في واحد الطبسيل ونحتفظوا بها جانبا. نتوما كتلاحظوا اللون ديالها. Bueno amigos, una vez que la cebolla ya tiene el color ese doradito, lo vamos a reservar y vamos a preparar ahora las albóndigas. إذا الإخوان في نفس الطنجرة غادي نحطو الزبدة مع شوية ديال الزيت، ونخليوها تذوب شوية. هنا غادي ندوزو باش نضيفو الكويرات ديال الكفتة ديالنا. العافية تكون متوسطة، ما كتخصش الزيت بزاف. هادي التنتيجة هادي piezas del ristón. Bueno amigos, añadimos la mantequilla con un buen chorrito de aceite y vamos a freír las albóndigas. Vamos a freír un poquito por los lados. Siempre a fuego medio bajo para que no se queme
nuestras albóndigas. إلى الإخوان خلي قلتكم خلي وطل شوية من جهة ومن بعد نقلبوها على جهة أخرى. إلى الإخوان خلي قلتكم نقلبوها هكذا شوية. ما خصهاش يطيب بزاف لأن هي أصلا كطيب دغيا، خصكم ضروري تقلبوها، خليوها تطيب على واحد الجهة بعد تقلبوها على جهة أخرى. Bueno amigos, le vamos dando la vuelta a nuestras albóndigas. Ya va cogiendo color. Vamos a seguir así hasta darle la vuelta a todas. إذا الإخوان اللي كفته كطيب هانتوما كتلاحظوا اللون اللي كتاخد، كنضيفو ديك البصلة اللي حسبنا بها باش هي كتشرب لينا ديك الإقامة ديال الكفتة. خلطوها مع بعضيها دابا. طلع واحد الريحة منها يا سلام، وصفة رائعة وسهلة ولذيذة بزاف. Bueno amigos, una vez ya las albóndigas ya fritas y doraditas, le incorporamos la cebolla. Vamos a dejar que todo se integre y que vaya cogiendo los sabores. Un par de minutillos y lo vamos a retirar del fuego, ¿vale?